قول له معلم. يلا ها هي تسقيه شايف؟ ها نغنغه هيك. تمام امورنا. ايه يا بي قل لي يا عمري. كوسة على راسي، هبره على راسي، هي من الباط مأمرة ومحمرة، فيها العافية يا روح. كله لك يا صايب، كله لك يا صايب، قرب يا صايب، قرب سقسق ونغنغ. يلا ايه يا عمري قل لي على راسي. شو شكلين ولا شكل واحد؟ شكل على راسي. هي شكلين وهي شكل ثالث، تكرم على راسي. قرب يا صايم، قرب سقسق ونغنغ من عند عمك ابو عمر، غير شكل. شوف لي شوف لي اياها، شو هالسقسقه والنغنغه؟ قرب قرب، عوض 24 ساعة صيام ولا 36؟ صحتين. ايه يا عمري يلا قرب على الطيب. انا بياع الطيب، انا بياع النيفا، انا بياع الكوسه. قرب لك شو كوسة؟ شو بدنا كمان؟ محاشي؟ على المحاشي، على المحاشي، ما اطيبها تاج راسي. قرب خد لك كوسايه، شو بقول لها؟ بتقلي ماشي. صحتين وهنا على راسي. هي اكبر كوسايه إلك. يا لطيف، ليش ما اخذتها؟ بنجان بنجان. ليه ما اخذتها؟ يلا بكره. هاي يا عمري، هي النيفا، هي النيفا ما بتاكلها غير من عندي. لحماية هبرة، وهي الهبرة يا عمري. صحتين. قل لي يا روح. بانجاني تكرم. رز رز وكتر له. قرب لعندي، قل لي تفضلي شو؟ كوسة وشوية هبر. خذ الليفة، خذ الليفة من عندي. يلا بسم الله. ايه بعطيك من وين ما بدك، تكرم عينك في العافية، منين ما بدك، اهلا وسهلا. صحتين وهنا. رز، قرب بسم الله، بسم الله، في العافية حبيبي. قرب لعندي، قرب.